صاي وجدتي روحك؟ واه صاي جبت كاع صوالح اللي نسحقهم. صاي دوك يجي باباك ونروحو. صح احكيلي على هذيك الدار اللي انا رايحين لها. صح غادي نسكنو في عمارة فيها 10 طوابق، وحنا غادي نسكنو في الطابق العاشر، وهذه شقة فيها كاميرات فيها كل شيء. راني متحمست لها بزاف. وهذه العمارة فيها اسانسير ولا نطلعوا على رجلينا؟ متخافيش كاين اسانسير. ها هو جا باباك. راكم واجدين؟ ايه روحوا. اخيرا وصلنا الطابق العاشر. هذه بلا ascenseur وما قديتيش. ابتهال هذه هي chambre تك. واو شابه بزاف. دروك رانا رايحين chambre تنا لخشرة الليل، وانتيا قعدي في chambre تك ستفي صوالحك وروحي رقدي direct لخشرة الليل، وغدوة صباح نورولك الدار. ايا صحة bonne nuit. نعسانة بزاف. كاش هنايا كاش بيجاما نلبسها ونروح نرقد. نلبس هذه البيجاما ونروح نرقد. دروك نروح نرقد راني عيانة. اوه اوه راني ميتة بالعطش، وهذه la gourde هاي خاوية. نهود الكوزينة ونشربو صاي. اخيرا شربت الماء. شوالا مشي رقم 11 ما كاش في l'ascenseur. قالت لي ماما بلي كاين غير رقم 10. غدوة نسقسي sécurité. صباح الخير بابا ماما. صباح الخير بنتي، روحي تشربي معنا قهوة. ماما راني باين راح نتعرف على الحي تاعنا. صح كيما تبغي بصح ما طوليش. ها راه ال sécurité تاع العمارة نروح نسقسيه، لاخاطش كون ما نسقسيهش ما غاديش نرقد اليوم. نعم عمي، انت هو البواب تاع العمارة؟ نقصد ال sécurité. ايه يا بنتي انا هو ال sécurité تاع العمارة. بصح واش تحتاجي؟ بغيت نسقسيك لانه الفضول راه باغي يقتلني. واش راكي باغي تسقسي؟ كاين الطابق رقم 11. انا شفت رقم 11 في l'ascenseur البارح في الليل، بصح صباح ما لقيت والو. طابق رقم 11 ما زيديش تسقسي عليه. هذا ماله، غير قلت رقم 11 بدا يرتعش من الخوف. شا هي قصة طابق رقم 11؟ شو هذا؟ عليكم خاطر ماما وبابا على لا يسرا ما غاديش يامنوني. غادي نحوس واش كاين، ما لقيت والو. باينه كنت نتخيل. نرجع نرقد وصاي. البارح هل هو خيال ولا حقيقة؟ كاين كاميرات كلش. ماما قالت لي كاين كاميرات sûrement في الحاسوب تاع بابا. صح البارح في الليل قال لي ما تخربيش فيه. هذا الحاسوب يا بنتي ما تخربيش فيه، غادي نحطها غير هنايا لاخاطش ما لقيتش عندي بلاصه. هاي بابا غير حطه ما تخممش. وين غادي يعرف بلي خربت فيه؟ واه انا نروح نشوف. وش هذا اللي راني نشوف فيه؟ شو هو هذا؟